البحر مزيان. خير كاع. خرجوا مع الفجر دابا يكونوا تما دابا. وإلا كلاهم الركان اخاي سي محمد اش غادي نقول لك؟ ياك هما اللي خلصوا الفلوس. واخا المهم احنا على اتصال، الله يعاونك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كاين السي المدير؟ إيه كاين هنا، شكون قول له نعمس؟ قول له أستاذ جديد. حاضر. أهلا وسهلا، متشرفين. واقيلا تكرفتي الطريق شوية. شوية. ها هي حصة الرشيدية، خدمت فيها 6 سنين. كنتي في الرشيدية؟ 6 سنين. قل لي بعدا، اش درتي في السكنة؟ أنا دابا في واحد l'hôtel على قد الحال وصافي. لا لا، l'hôtel كيضاعف الإحساس بالغربة. شوف شي أستاذ عزري، أظن أنت باقي أعزب. إيه، ولأني راك عارفة أستاذ، الخلصة كتعطل وأنا هنا ما كنعرف حد. نعم. الله يرضي عليك، مشي لقاع شي مع تما الأستاذ السي محمد يقول لي جي علي دابا الإدارة. واخا نعم. على أي حال، استعمال الزمان اليوم غنوزعهم في 10 ديال الصباح. أنت كنظن عندك ثالثة أدبي وشي أقسام علمية. تفضل السي محمد. السلام عليكم. أهلا وسهلا. السي محمد أمغار، أستاذ الفلسفة، السي عبد الحق، أستاذ اللغة العربية جديد من الرشيدية. تفضل. شكرا. قل لي السي محمد، باغي كتسكن بوحدك؟ بزاف اصاحبي، 40 فينا في الخيصم كي غادي نديرو؟ اجي معاكم شي دريه هذا. شي فاش كتفكر اصاحبي انت؟ ايوا انت البنات والكولفاز. راه باقي سنة واحدة ويكركبوا بابك. ايوا دابا نشوفوكم فين توصلوا في هاد العياقه ديالكم. ماشي بحال الاستاذ العربية شي صحراوي هذا. ايوا راه الشعر في الصحراء باش جا في الاول. ايوا شوفوا هاد العام فين غادي يخرج، بعدا يفلتوا من البصيله ديال هاد المدينة. ويا صاحبي قال لك مدينة بغا يتبرع عليه بالجامعة وصافي. ايوا قرا لا باغي توصل داغي. شحال عندنا من حولي؟ ماشي 40 بهم. او ايوا هما هذوك ولا لا؟ لا بزاف اصاحبي، راه غير موجه صغيرة تقلب الزمر كله، ما خصهمش يكونوا اكثر من 30، و30 راه بزاف. دابا 10 زايدين في الباطيره. بزاف اخويا. شي واحد القضية اطحن، حتى انا ديما كنقولها لهم، ولكن بنادم الله يستر بحال جالس على الشوك، خصو عا فوقاش يحرق. يكونوا وصلوا بعدا. الله يوصل شي قندوح. اب واش غنديروا مع دوك الرباعه ديال بني ملال؟ قلت لك اصاحبي ديما كنقولها لك، ما بقاش تدبر على الحاسقين. شوف مع les Africains راه هما اللي عندهم الفلوس، دابا راه غير سارحين في الغابة كيقلبوها فوقاش يحرقوا. كاين واحد القضية دابا الوقت راه مزيره بزاف، خصكم تحضيو راسكم، حتى شي واحد فيكم ما يتحرك حتى نقولها لك. متفقين؟ متفقين. لعب. ازيد اموي. الدراري خلوني نمشي بحالي. احنا صاحبي يلاه بداية السنة وبدا حتى اكتوبر، معنا بدا شوية. صافي الله يرحم بوك، خليني نمشي بحالي. اش يدخل بلا ما تلعب؟ ماشي قضية نلعب ولا ما نلعبش، انا راه كنتخنق بهاد الدخاخن. ما عندك ما تشد دير اصاحبي، الدار ريح معنا بدا شوية وديك الساعة ساعة السير. راه نطلع ندير واحد الساعة الانترنت. هذا وقع على رابط الخط مع شي دريه. اشنو الخوا؟ غنديرو شي partita؟ نلعبوا. يلاه راه نكاس. يلاه كاس. قول لي. نعم اخويا. كي دايرة الخدمة في الثانوية؟ مزيانه، غير وكان الدري ديال الوقت راك عارفهم. ما كنظنش غيكون شي مشكل مع الكلام. ماشي. فين درتي ال stage؟ فاس. فاس؟ حسرة هذيك فاس. اودي اش غادي نقول لك، الدري ديال هذا الوقت كيتغيروا نهار على نهار ويوم على يوم كيصبحوا غراب علينا اخويا. لا يحشمنا وخلاص. السي عبد السلام، اشنو قلتي؟ المحل مزيان، ولكن الثمن غنفكر ونرد عليك الخبر. وما تعطلش عليا الله يخليك، راه كتعرف هادشي منو كنترزقوا الله. من دابا 3 ايام غنرد عليك الخبر، كون هاني. الله يعاون. شكون؟ عبد السلام؟ وشكون غادي يكون الوالدة؟ لا يحسب لي خاك جا من المدرسة، انت ما كتجيش في هذا الوقت، مالك رجعتي؟ حرفت لي الوالدة والله العظيم الا حرفت لي. ياك لاباس؟ الحكومة فتحت واحد المكتب في طنجه كيعطي 25 مليون للمجازين باش يبداو شي مشروع. ايوا سير تقيد ولدي، اش كتسنى؟ راه ما يكون غير الخير ان شاء الله. هما كيبغيو اي مشروع، المهم يكون مدروس وكيخدم واحد العدد ديال الناس. الله، هادشي كيفرح. الله ييسر لك، انا راضية معاك ليل ونهار. راه هادي شي شهر وهادشي مقلقني، غير ما بغيتش نقلقكم معايا. احيانا. واش لقيتي ما دير وما درتيش؟ راه واخا ما تقوليش، قلب الام تيخبر وما تيخفى عليها حتى حاجة. فكرت في بزاف المشاريع، ولكن كيظهر لي ما غنقدر على حتى شي واحد فيهم. شكون قالها ليك؟ سبب يا عبدي وانا نعينك. شمر على كتافك وتوكل على الله، انا راضية عليك. الوالدة راه غير المحل فاش نعمل شي حاجة حرفت لي فيه. خصك تشري الساروت وتخلص الكرا، والساروت بوحدو على ديك 25 مليون. دابا عاد كنت مع السمسار. 25 مليون، 25 مليون. اجي، وانت فكرتي في شي مشروع؟ بانت لك شي حاجة؟ فكرت بزاف د الحوايج الوالدة، الانترنت، ال téléboutique، مكتبه، روض الاطفال، كاين بزاف ما يدار. خص غير راس المال الوالدة، خص راس المال، وراس المال يكون صحيح. اش كيقول المدير في هاد الورقة هادي؟ مالك السابق كتعرف تقرا؟ هذا راه تعيين جديد، راك دابا عضو في اللجنة الثقافية. وليني شنو دورها؟ لا منين جيتي السابق؟ تعرفش بلي في كل مؤسسة تربوية كاينه اللجنة ديال الانشطة؟ اي وليني انا هنا يلاه. ما لا هي ولكن ولا والو. نزيدك، راه ما كيتخيروا غير الناس المزيانين. اسمح لي. نعم اخويا. شكون هذاك الزين؟ صافي وقيلا راك بديتي يا سي عبد الحق. انا هادشي بزاف عليا اخويا. اجي بعدا. الله اعلم تيقولوا الناس ديال الرشيديه راهم محشومين شي شوية. على سنة الله ورسوله. حيالي عليك العفريت. اسمعني. نعم اخويا. ما قلتيش ليا شنو؟ هذيك سيدي ندى، استاذه ديال الانجليزية، هذا العام الاول ولا الثاني ديالها، وفاسيه. اجي بعدا، تيبان لك انا نصلح نكون خطابه. اسمعني نزيدك، راه معاك في اللجنة ديال الثقافة. انت؟ نعم اخويا. اللي قديم في المؤسسة. اي يعني ما كاينش شي واحد في حياتها حتى الهادي، الله اعلم، ولكن العام راه طويل. بشوية بشوية وتعرف كل شيء بوحدك. طبعا هيأتم الدرس في منازلكم، ولكي نعرف مفهوم الانزياح سنبدأ في البداية وقبل كل شيء بتحليل عنوان نص بدر الشاكر السياب الذي درسناه، رحل النهار. من يمر إلى السبورة؟ ميز. العنوان جملة بسيطة أسند فيها المحمول الفعلي رحل إلى المركب اسمي النهار، ومن المفروض أن تنتج هذه العلاقة توترا وتنافرا في ذهن المتلقي. هذا التوتر هو حالة من حالات الانزياح عن المألوف. علينا إذن أن نحدد أسبابه. ولهذا نقول رحل علي، رحل زفزاف، رحلت الطيور. شحال دراهم؟ 5 سنين. خدوهم البطرات من الفوق. شي بخطرات كتقول خدامين ديال بصح، اللي طاح في يديهم ما كيفلت. ونيت اخاي، هو اللي ما كيفهمنا في هاد الخدمة حسن له يمشي عند مو تغطيه. خدمتنا مع اصحاب الحال بحال الفقيه اللي مشارط في بلاد الكيف، الا قال الكيف حرام ياكلها من عند بنادم، ولا قال حلال ياكلها من عند الله. هي حنا دابا مأمنين اخاي. هي دابا راه حلال، ولكن غدا بعد غدا تقدر تولي حرام. الغاز هادو اخاي. عرفتي علاش تشبروا عديسه وداو له الباطر ودخلوا للحبس؟ علاش؟ حيت بغى يدوز الدكاكه. الدكاكه على من؟ على من؟ عليك. على من؟ قول لي، كاين شي اخبار على les Africains؟ وراه دوينا مع السيد، قال لك واحد الفرق منهم راه جاي هاد اليومين في ال train ديال وجده. صافي قديتو المسائل كلشي واجد. كون هاني اخي حمد، راه دوينا مع الناس. هذا الا وصلوا راه شدو شي رباعه فاس وراه كيحاكموهم دابا. اللي قلتها لها جاتني بحال اللي زعما ما عجبهاش الحال، بقات كتستغرب داك الشيء. السلام عليكم. وعليكم السلام. نجيب لكم اتاي معايا؟ انا غنتكلف. شكرا. شكرا. كتباني لي منسجمه في المؤسسة. علاش انت عندك شي مشكل؟ انا عندي جوج. اولا مازال جديد والتلامذ مازال تيخلعوني، وثانيا كنخاف لما نولفش الرطوبة ديال البحر. حدا راسك غير من المشكل الاول، اما البحر حلو ساهل مع الوقت دابا تسانس به. التعيين الاول ديالك كان هنا في العريش؟ oui. شكرا. العفو. هذه السنة الثانية لك؟ لا الثالثة. منين انت؟ شوية بعيد. هادي واحد البرا صيفط اخاي السيمو. ياش كيعاود؟ صافي صاغبولو كواغ. شي خدمة مزيانه بعدا؟ عنده واحد جوج عكوزات كيوكلوهم كيشربوهم، ترى بغاو يتساراو بالطوموبيل كيساليهم. دابا واقيلا يمكن له يجي. طبعا غادي يجي في الصيفية. كيما انت كتفكر تزيد فيه طويل. لا انا ملي مشى السيمو ما قدرش يفرط في الوالدة. دابا ملي خدم وكان هو يفورني عليكم، واخا راه يجي واحد النهار وغنجبرو راسنا انا وياك بحالنا بحال خاي عبد السلام كنخيطو الدروبه. من هنا تما يحال الله. شحال ثقيل هاد الزمر هادو. مزيان ملي دازت الامور بخير وعلى خير. اودي يلاه باش غيوصلوا. يوصلوا ولا ما يوصلوش دابا منهم الروكان فاصا فاصا. واش الفلوس ديتيهم؟ 20 واحد 200,000 درهم. 100 خداها هو و100 هي. شوف تدفع على داك البيل. جايك ما بغيتي دوز دكاك. عليك ان شاء الله. هاد الدري يا صاحبي ما بقاوش تلامذ بحالو. ولا انت فين عرفتي هاد التلاميذ؟ ياك يلاه جيتي. لا الافكار لا التحليل لا الاسلوب. سميتو هاد الدري؟ معز البقالي. ثلاثة أربعة. فعلا أخويا كي داك الولد هيداك. كسب التعاطف ديالي لدرجة أنني وليت كنشوف فيه غير هو في القسم. عرفتي دير؟ وحاول تخرج منه شي شاعر ولا شي قصاص، هما اللي ناقصين المغرب. وبركة بالمزاح ديالك. تا هذاك سقراط ديالك رحنا في حاجة ليه. اجي بعدا، هضرتي معنا دا ولا باقي؟ دعي معايا السي محمد، دعي معايا، راه وليت كنتسنى غير الصباح يجي باش نشوفها. نيري هذا خويا دار الشعر، هذا دار الشعر بدا يتدفق. ونزيدك، وزعمت وهضرت معاها، واني ما عرفتش شنو فاش كتفكر، ما عطاتني لا خيط لا مخيط. لا من هاد القضية خايب غيكون هي. شتي العيالات كيشموا على بعد 100 كيلومتر. غير قول لي واش حتى هي ولا القضية باقا غامضة؟ ساسمح لبحر العرائش ان يشربني لو رفضت. نيري احنا رجعنا للشعر تاني. عبد السلام شنو قالوا لك؟ باقي الامور بعيدة الوالدة. قال لك المشروع ديال المكتبة ما مضمونش، ما بقى حد كيقرا اليوم. ايه والله يفرج عليك. قل لي عبد السلام، عقلتي قلتي لي واحد النهار باللي البيع والشراء في الحوت مزيان. شنو زعما قدم لهم مشروع ديال البيع والشراء في الحوت؟ ما تمشي لعندهم ما يجيو لعندك. المرسى راه صعيبة الوالدة، صعيبة بزاف. الداخل ليلة مفقود والخارج مولود، منين غادي يجيني الفلوس ديالها؟ ما تضرب هم ولدي، اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. علاش غادي تنفع هذيك المضمه الا ما فكاتش علينا هاد الحزه؟ باك الله يرحمه ملي شراها لي قلت له ملي يلحقوا عليها الولاد يلقاوها موجودة. هي الورث ديالكم، خذها عبد السلام تسع بها قضي بها. وانتينا معز ملي تلحق على حقك عبد السلام خا كيردو عليك ملي يفتح ليه الله. هذيك الوالدة، انا راه ملي كنشوف هاد الحالة كتبقى عندي انا القراية. ايوا لا الله يرضي عليك، هذه هي اللي ما نبغيكش تفكر فيها. باك الله يرحمه كان عنده غرض واحد، هي يشوفكم قاريين وحسن منه. اسمع ولدي، ما تعمر راسك حتى بشي حاجة اخرى من غير قرايتك، واللي احتاجيتيها نقطع عليكم من لحمي. دي معاه عبد السلام. عندك انتينا تعمل شي فضيحة ديها في كواغطك. شنو اللي كتقول هاد الهضرة؟ قرايه ما عملت والو، هما اللي ما عرفوا لا ما يعملوا بها ولا ما يديروا ليها. هذيك الطوموبيل اللي قدام دار مرزاق ديال من؟ محمد صاحبك راه رجع من السفر. والله ما يسحبني الا ديال شي واحد من العائلة ديالهم. ندى، الا ما كاين حتى شي مشكل واش ممكن توانسوا في الطريق؟ Oui, avec plaisir. كي دايرة مع الوقت؟ Ça va الحمد لله. وانت ولفتي شوية الجو ديال البحر؟ لا دابا ça va الحمد لله. قول لي شنو درتو في الموضوع ديال هذيك الرحلة؟ حنا تنوجدوا فيها. يعني علاش انت ما حضرتيش الاجتماع؟ ما قدرتش نجي لحقاش كنت عيانه شوية. عندك ثالثة 4؟ علاش؟ بغيت نسقسيك على واحد التلميذ معز البقالي. ايه مالو؟ كيف داير المستوى ديالو في الانجليزية؟ Personnellement, je suis satisfaite de lui, il est vraiment excellent. حتى في العربية نفس الشيء. عبد الحق يلا الله يهنيك، انا وصلت لداري. شوف ممكن تلاقوا في العشية؟ لا مرة اخرى ان شاء الله. الوالدة؟ الشرقاوية هادي الملوية فيها المضمة. الوالد لا؟ ايه ها وليدي الله يرحمه. يالو هادي. شحال كانت تواتيه، وكيف ما يا وليدي كانت مغطيالو ومدفيالو راسو، كان هو غطاتي، كان هو راحتي. وما جاوها الوالد باش الفلوس باش شرا هاد المضمه هادي؟ كان باع واحد الارض ورثها من عند باه الله يرحمه، ايوا وجابت له تبارك الله رزيق طريف، شرا لي منو هاد المضمه لدوار الزمان، وطريف تيسعنا به، واللي بقى داني به لمراكش. ايه سافرنا وليدي انا وياه لمراكش. ايوا كانت هذيك اول واخر مرة اللي خرجت فيها من العرايشه ولدي. تقولش هيداك الوالدة، دابا نكبر ونخدم ونساريك. الله يرضي عليك ولدي، الله يرضي عليك. احمد. اهلا معز. السلامة. لاباس عليك؟ بخير. كبرت يا احمد. فينك اصاحبي؟ توحشناك. اللي راك عبد السلام كي طالب. البس بعدا اللي باقي عاقل علينا. حنا كنكونوا مزيانين ملي كيكونوا صحابنا مزيانين. يلا الله تجلس، يلا. واش وقت الجلاس هذا صاحبي؟ يلا يلا نمشي. ايوا خليك تشرب معنا شي كاس داتاي. وعاد نتفق الطيفور الحاجة. معز يلا يلا تخرج معنا. الله يهنيك في هاد الساعة الحاجة. ايوا ماشي الدخلة ديالك عندنا السي احمد، عاود ولي عندنا. ان شاء الله الحاجة، ان شاء الله. انا اللي كنشوف قدامي بنادم لابس مزيان، طوموبيل، غدا تشري دارك، الصيف الجاي تجي ودير شي عرس مضخم، حتى الا بغيتي دير شي مشروع ما تحيرشي فيه. جبرتي ما تقول، حصلتك، دبرنا شي contrat. عندك غير اليومين اللي كندوز انا، نعم راه في الشهر تجيبها ليا وتشوفها كيفاش كدوز. اما كيفاش شبرت الوراق، واجي بعدا واش دوزت موراك باش تفكرني في شي حاجة اللي باغي ننساها. عرفتي والله العظيم الا توحشت العريش وشبرت الوراق، حاجة وحده بقات كتبان لي، ال bateau. معز كبر، والله الا تبدل عليا. معز راه في الباك، العام الجاي لحق عليا. اجي واحد خديجة، واش تاشي واش ما بقاوش ساكنين في هاد الحومه ولا؟ شوف لك شي اسبانيوليه، خديجة راه دابا عندها جوج دراري، والله وشتيها لا عرفتيها. وبهاد السرعة ورا السين هادي، راه ملي شديت انا الباك سقطت فيها انا ياك. كون نجحتي كون طفرتيه. صباح الخير يا سيدي. صباح الخير يا لاله. عندي الله يرحم والديك واحد المضمه ديال الذهب شراها مني. غادي نشوف. ها هي سيدي، بسم الله. ها هي. عندك التوصيل ديالها؟ عندي يا سيدي. ها هي. بغيتي تاخدي شي حاجة في بلاصة ولا باغية الفلوس؟ لا سيدي، انا بغيت الفلوس. في التوصيل عندك 3 الملايين، انا غادي نعطيك 2 الملايين ونخليفها على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي الأعزاء، يسعدني أن أتوجه بالتهنئة الخالصة لأبنائنا الذين حصلوا على رتب مشرفة في الدورة الأولى لهذه السنة، بالخصوص بالنسبة لتلاميذ السنة الثالثة. أتمنى لهم دوام الاجتهاد، ولكم جميعا أن تلتحقوا بهم في الدورة القادمة بحول الله. وقبل أن نمر لحفلة الشاي التي سنقيمها على شرفهم، نقدم لهم جوائز رمزية تشجيعا على اجتهادهم. فليتفضل الأستاذ عبد الحق. أحسن معدل في هذه الدورة بالنسبة لشعبة الرياضيات أسماء العريش، ويسلم الجائزة السيد المدير. أحسن معدل في هذه الدورة بالنسبة لشعبة العلوم التجريبية نادية العمري. وتسلم الجائزة الأستاذة سعاد. أحسن معدل في هذه الدورة بالنسبة لشعبة الآداب العصرية معز البقالي. وتسلم الجائزة الأستاذة ندى. فين غادي يكون بقى خوك حتى لهاد الساعة؟ الله يحفظه، ماشي عادته. الوالدة، انت اللي كدير في راسك راه ماشي معقول، راه ما عنده فين يمشي. ها هو جا. هولتيني عليك اولدي، ياك لاباس؟ فين تعطلتي؟ راه غير مع شي دراري الوالدة. زيد زيد بشوية زيد. اش داك الشيء الوالدة؟ يا ولدي الله، اش هاد الحالة داير في راسك؟ اش هاد المصيبة؟ اش هاد الريحة اللي كنشم فيك؟ انا عارف الوالدة باللي الريحة ديالي شحال هادي تبدلات، ماشي عاد اليوم. شتي هاد الريحة اللي كتشمي فيها الوالدة ما تديهاش فيها، راه هي الريحة اللي تليق بانسان فاشل بحالي. لا وها ولدي، عبد السلامة ولد ميمتو، الحبيب ديالي، راك غادي تضيع راسك وتضيعنا معاك. انا وخوك انت هو دراعنا اليمين اللي كنسندو عليه، رجعنا في الله وفيك، لا تخوي بينا. صافي الوالدة ما تقلقيش، ربي كبير وغادي يحن علينا. عرفتي، توكل على الله، اجي بدا بالحوت. هي ما عرفتي الخير فين، قول بسم الله. شحال كاع تيخصك ديال الفلوس باش تبدا؟ 100 مليون الوالدة، تقدر تدبرها ليا؟ شفتي المضمه ديالي راني بعتها وجاب ربي شي رزيق. بدا بيه شوية بشوية كيف تيديروا كاع الناس كاملين. شفتي كاع المعلم مرزاق نهار بدا سيدي غير بكربات السردين، باك الله يرحمه هو اللي سلفو الثمن ديالها. واشو دابا فين ولا عنده حانوت في المارشي. سي مرزاق غير يسد هذيك الحانوت عنده احمد، انت عندك انا طلعت حمار، وما كنتش شحال هادي نخرجك من هاد الضيق. حاجة انت ولدي العزيز، انت سيد الرجال. يصبح ويربح. يلا نوض تنعس، نوض ترتاح. يا ربي يحفظك ويسترك ويعفو عليك ولدي ويبعدك على ولاد الحرام. ويلا نوض، بسم الله غير بشوية، بسم الله. السي مرزاق عنده حمد. وانتي عندك انا وهذا. عملي الحنة في يدك وفي رجلك، راه جا هو الاولي في المدرسة. لا والو اخي ما نقدرش. البحر هايج اخويا كياكل ماكله. وإلا قلت لك شي حاجة اخويا غادي غنكذب عليك. شوف انا راه ما عنديش دابا نمره التليفون ديال الارصاد الجوية، دبر عليه انت ودور ليهم، هما غادي يقول لك فوقاش غادي يطيح البحر. لا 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 دابا ما يمكنش. واخا اخويا واخا، الله يعاون باش ما كرد عليا. علي بسلامه. صعيب على الواحد اللي ما عمره ما قطع البحر يعرف باللي كاين عالم اخر ولا هذا الكم الهائل ديال الماء. علاش ما عمرك ما مشيتي لاوروبا؟ ما غاداش تصدقيني الا قلت لك فين ما كنفكر نفوت طنجه لهيه كنحس باختناق. ولا فتي من العيون من جهة موريتانيا. مسألة ماشي مسألة موريتانيا ولا أوروبا. بلادي وبعد الطوفان. ما عادش تفهمين. شوف أجهر لك دابا بشي بيتزا سخونة ولذيذة مع هاد الجو. شنو الطريقة باش كتخوف من الموضوع؟ من الخارج للبيتزا. هذا دليل على أنني ما عنديش مشكل مع الغرب. وزيدوا البيتزا ماشي من صنع المطبخ المغربي. علاش ياك في الريساني عندكم المدفونة هي والبيتزا كيتكالوا مقرملين. شكرا. هالبيتزا بالصحة. في الحقيقة واخا يلاه جيت من فاس توحشت الوالدة ديالي. أنا مني مشيت الرشيدية في راس العام قالوا لي باللي حتى من اللهجة ديالي تبدلات. مسكينة خليتها عيانة شوية. ألا ما عندكش اختك اللي مقابلها؟ خوتي كلهم مجوجين، كاينة واحد البنت مقابلاها. عييت ما نقولها باش تجي هي، قالت لك فين ما كتنوي كيوقف عليها مولاي ادريس كيقول لها الندى هي اللي خاصها ترجع. بديت كنفكر sérieusement في الانتقال، واخا هاد المدينة دخلت لي لقلبي. اجي علاش ما نجيبش الوالدة ديالي وانتي تجيبي ديالك نسكنوا مع بعضياتنا؟ ما فهمت شنو بغيتي تقول. عبد الحق باقي شوية الوقت وهذا الموضوع خاصو شوية تفكير. سأسمح للبحر أن يحتسيني لو رفضت. هلا حسن. جوج صناديق على الله 200 درهم 200 درهم 205 207 208 210 211 220 220 225. أرى جوج اخرين عاود. نعم سلام. بدلتي الحرفة. انا بديت بعدا السالي. ماشي هكا خصك تخدم. كيفاش؟ قبل ما يدخل الحوت للدلالة اعتمد عليا، اللي طلبتيه يوصلك، غير ما تنسانيش. معز. طيب، من خلال دراستنا قصة يوسف إدريس في الأسبوع الماضي استخلصنا خصائص القصة ومظاهر تطورها، فلنتذكرها ونحاول أن نطبقها على نص بوزفور. من يذكرني بها؟ معز. بدوي. تكرفيسه هذه في الصباح ديال غدا تقولي كيديروها بالعاني. في الحقيقة خصهم يحاولوا ياخذوا بعين الاعتبار هاد المسائل هادي ويحاولوا يشوفوا من حالنا. يشوفوا من حالنا؟ كتهضري من نيتك. هما ما شافوا حتى من حال هادوك اللي مجوجين مساكن، كيلاقيوهم ديما في نفس الوقت. الا خدموا كيخدموا بجوج بهم الصباح ولا بجوج بهم العشية. هما الا كان عندهم الدراري يبقى لهم مساكن يجيبهم les classes. والله الا بصح. انت اش درتي في المشروع ديالك؟ ما عرفتش علاش مالو مبقاش عجبك. لا هو ولد الناس، لكن مع ماما مريضه دابا وما يمكننا نديرو والو. انا دا ماما كرا دوزت حياتها، شوفي حياتك انت دابا. حياتي دابا هادشي اللي كتقوليه راه غير النظري، تطبيقي باقي عليه الوقت. علاش مالكم مزروبين؟ لا بصراحة ما عرفتش. قالك التعليم غيتطور، حنا باقيين كنكتبوا الفروض في السبوره. بغيتي ديري الفوتوكوبي يا اما ديريها من جيبك ولا تبقاي تقولي للدري عافاك عطيني 10 ريال. ايوا التعليم راه غادي يولي بالفلوس، وديك الساعة غترفه المؤسسات. ناري غترفه. احمد المرابط. حاضر. سعاد الساحلي. حاضر. مليكة الدواي. حاضر. معز البقالي. غايب يا أستاذ. محمد الحراق. حاضر. أسماء الوهابي. حاضرة. لا صافي والله ما زيد فيها زايدة اخي سعيد. والله كتخربقه محسره ما تقدر دير حتى حاجة. لا صافي اللي عطاه الله عطاه، وحتى الفلوس راه عطيت النص. باطيره نشوفوا في الطوموبيل ولا ما لقيناش ما عندك ما دير، نمشيو في الباطيره. والله صافي حتى حنا صافي ما بغات تخرج تخرج. هاد الاخر دابا تيقول لك خصنا نديرو شي حاجة. ايوا شنو قلتي له؟ اش غادي نقول له اصاحبي؟ تنقول له ديما باللي البحر هايج ما نقدروا نديرو حتى شي حاجة دابا. انا كيجيب لي الله داكشي ديال الطيارات ديك العسكر اللي هنايا راه غير شي حامله دايزه وصافي ماشي دايما. ودابا راه شهر هادي اخاي ما ضربنا فيها حتى شي ضربه. اجي ديك الدراري ما جربوا والو. غادي يجربوها صاحبي، واش بغيتو يمشيو للحبس برجليهم؟ هو المعمول مولاي احمد. دابا حتى دوك المساخط ديال les Africains راهم قابطينهم، والناس ديال الجنوب راه كيشوفوا دابا شنو مكتوب في الصحافة. والمعمول اخا احمد. المهم الا ما خدمناش من دابا واحد 15 يوم راه غادي نخرجوا نبداو نساعدو. وهو راه كيشوف. اش غادي يشوف اصاحبي؟ حتى الا قلت له شي حاجة غادي يقول لك باللي الباطيرات ديالو وباللي حنا ماشي سوقنا الا داوهم. ايوا الا داونا حنا معاهم. الا داوك سير تاكل البيضانسي مع خوتك، صحاب لك غادي يحير فيك. فوقاش؟ انا قالت لي يما هذه مده ما رجع للدار. وباش عرفتي انت راه مشى؟ الاثر ديالهم طعم مدينة، وقيله حتى يماه راهي عارفه. كيفاش عارفه؟ وانا قالوا لي هي اللي دبرت الفلوس. بركة من الهضرة خاوية، كاين شي يوم كتشجع ولدها على هاد المصيبة. اسال الله يجيبك على خير اخاي معز. واللي بغى يحرق يحرق بهاد السهولة. طبعا حنا مدينة ضربه الرقم قياسي في الحريق. كيفاش كدار القضية؟ ياك ما انت باغي عرفتي مول الكلفاز الرسم صار عند خاي احمد. شكون خاك حماد؟ اشهر واحد من صحاب patente بعد ما داو عديسه للحبس. مشى بالحق تفضل. اهلا وسهلا. لاباس؟ بخير. كي داير؟ لاباس عليكم. الله يبارك فيك. لاباس الحمد لله. الحمد لله. الله يخليك وراق التنقيط ديال هذا الشهر. واش هو سيدي؟ الثالثة ادبي 4. واخا. الثالثة ادبي 4، الثالثة ادبي 1. 3 3 3 4. تفضل. شكرا. خينا مالو؟ شكون؟ معز البقالي. نقط ديال هاد الشهر تقريبا كلهم ضعاف. لاحظت الغياب ديالو كثر، وحتى محسن الفقير ياك حتى هو في القسم. هذاك بعدا من الاول ما كانش عينو في القراية. ايوا هاد العام الاخري ديالو الا سقط الزنقة. معز بغيت نهضر معاك الله يخليك. ماشي الدراسة مزيان. شوف انا غادي ندخل شوية في الشؤون ديالك، راك كثرتي من الغياب. شوف يا معز، انا كنعاملك بحال خويا الصغير، الا عندك شي مشكل ولا شي حاجة انا كبر منك وممكن نفيدك. انت كتعرف استاذنا راه ما كنغيب، اذا تعطات ولا شي حاجة 3 ايام الاخر استاذ الوالدة راه مرضات وانا تكلفت بكلشي، طلعتها ال clinique كلشي. خا استاذ راه ما جاي خبر، راه خدنا في المرسى. ولكن الغياب ماشي هو الحل. النقاط ديال المراقبة المستمرة واخا ما عندهاش شي دور اساسي ممكن تاثر على النتيجة النهائية. قريتي الاعلان ديال الرحلة اللي غنديرو؟ استاذ قريته، غنحاول نمشي معكم استاذ. ماشي غتحاول، راه ضروري، خصوصا الواحد اللي عنده مشاكل بحال ديالك. وبقى نتينا تحف في عينيك في ديك الكواغط. سردين 10 درهم. بقى نتينا تحف في عينيك في هذوك الكواغط. يلا تبيع معايا السردين لا تبقى تحكى. اطفي الضو، اطفي الضو خلينا الناسو. اجيو في الخلف. خذوا مكانكم في الخلف. المهم بلا شك سبق لكم كلكم زرتوا الليكسوس، ولكن هذه المرة غادي نحاولوا نكتشفوه بعيون متخصص. معنا الأستاذ المحافظ اللي غادي يحاول يقدم لكم الشروحات، واللي بسميتكم كلكم تنشكروا وتنعطيه الكلمة. شكرا أستاذ عبد الحق. فكنتواجدوا بالقرب من الحي الصناعي ديال مدينة لكسوس الأثرية التي شيدت من طرف الفينيقيين واستمرت حضارتها حتى القرن الرابع عشر الميلادي. عجبك هذا الشيء؟ أستاذ راه ملي كان عندي 10 سنين وانا كنجي هنا. غير كان أستاذ راه المحافظ عطاني شي معلومات كناش كنعرفوها. ما قلتيش لي شنو مقلقك؟ ياك ما شي غرام وما عنده دواء. مالك معز؟ هذه مدة قصيرة تغيرتي عليا، ما بقيتيش التلميذ اللي كنت كنعرف وكنت كنفتخر به. كذبتي عليك السيد، الدار ديالنا رجعت السيد جحيم. خاي الكبير السيد راه قرا حتى حفا، دابا مجبر ما يدير، ما خلى حتى شي باب ما دقدقش عليا. تجبر راسو دابا في الاخر كيبيع ويشري في السردين. والسيد راه ما كيرضاش، ولا دايما السيد كيجي معطل في الليل وسكران. الدنيا عامرة بصحاب الشواهد العاطلين، خوك ماشي اول واخر عاطل. سيدنا راه كتعز عليا الوالدة مسكينه، خلات ما دارت له السد تا مضمه الورث اللي خلى لها الوالد اللي كانت مسكينه كتفكروا بها، راه باعتها باش عطاتو راس المال. هادشي صعيب، ولكن انت متفوق وغادي تضيع راسك. حتى خا عبد السلام السيد راه كان متفوق حسن مني، كيفاش ما يتقهرش السيد؟ الوقت اللي كيجيو صحابهم كانوا كفس منه السيد راه دابا طلعوا اسبانيا ودابا كيجيو حسن منه. قول لي، كدير شي محاولات في الكتابة؟ قصة، شعر؟ واحد هو اللي خصو ينفس شوية على راسو. فين هي لقانا السيد؟ المدرسة السيد راه كنمشي لها بالدرع بحال كتجر القط في الحصيرة. الرحلة جات مزيان. بحال وليد، بحال وليد اللي قال لك شحال هادي ما جيت لهنا يعني. قولوا cheese. Bravo. سبق لك جيتي لهنا؟ العام الاول ديالي، ولكن دابا غير دايرين الخاطر لشي ناس. ما تنسايش لاله راك في اللجنة التنظيمية. والخير والبركة فيكم نتوما. علاش لكسوس ما تستاهلش اكثر من زيارة؟ لا بالعكس، غير هو كيف ما شفتي مهمل شوية. انا ما عرفتش الدولة كيفاش كتعامل مع الاثار. لكسوس بالتاريخ القديم ديالو كيستحق الاهتمام كثر. يمكن الدولة كيبان لها باللي الخرائب ديال اليوم اولى بالاصلاح بالخرائب ديال شحال هادي، خصوصا وان خرائب اليوم ادميه وما ادراك ما هي. سيقول لك هاد القضية. شوف اخي عبد السلام، راه كاين الحوت ديال اكادير، علاش ما ديرش بحالك بحال عباد الله؟ الا السردين اذا ما كانش العرايج ما كاينش اللي ياخذو منك. اجي يا ولدي، علاش ما تاخذش شي صندوق ولا زوج ديال شي حوت اخر؟ الوالدة راه هاد الخدمة اللي كندير راه غير معدي عليها ومعدي عليا. زدال نبداو انا وياك من غدا. اديها في كواغتك واسكت. ماشي انت اللي دايما كتقول لي راه القراية. قلت لك اديها في كواغتك وقرايتك واسكت. واش بغيتي تخرج لي العقل يا معز؟ والله خرجتي من قرايتك حتى توقع لنا بعدا شي حاجة. واش دابا انت غتبدا تتبع كل حاله من الحالات اللي عندك في القسم؟ انا هاد الولد ما نقدرش ما نسولش عليه. بصح انا ما عرفتش علاش ولا كيبطل هاد الايامات. نهار الرحلة عرفت باللي نفسيته محطمه. هضرتي معاه؟ ولكن ما فتحش ليا قلبه مزيان. قال لي باللي عندهم شي مشكل في الدار مع شي خوه موجاز جالس بلا خدمة، ولكن ما قدرتش نعرف فاش كيفكر. دابا مع هاد مشكل البطالة حاملي الشهادات خاصنا نطلبوا من الوزارة تخصص لنا واحد المادة اللي غنسميوها علم نفس البطالة. كيفاش؟ Bien sûr، كيفاش غنحافظوا على التوازن النفسي ديال التلاميذ باش يجيو يقراو الوقت اللي كل واحد فيهم عنده بطالي متكي في الدار. صح، عندك الحق. ولا نبداو نديروا الوعد والارشاد ونوليو des Don Quichotte كندابزو مع الريح. انا خايف ملي يطيح في مشكل اخر. شنو؟ مازال ما متيقنش، هذا غير احساس. مالك؟ اش كتشوف؟ كنشوف ما عندك شي فكرة هواك قد ايه بيهدي زماني. هلا فين مشيتي مع الحلقة العشية؟ فين غنمشيو؟ خصنا القهوة. واش طورت بيناتكم مسألة ولا مازال كتحشموا؟ عبد الحق لالا بالو هاد الايامات غير مع واحد التلميذ. مالو هاد التلميذ؟ و c'est vrai qu'il est brillant، ولكن تا هو زاد فيه، كيهتم به اكثر من القياس. اشنو وقع ليه récemment؟ ولا كيغيب وخاف عليه. شكون هو بعدا هاد التلميذ؟ كتعرفيش انت، كيقرا عندي انا وياه. حقا كنتي نهار توزيع الجوائز، هو التلميذ اللي خدا الجائزة الاولى في شعبه الاداب، عقلتي عليه؟ عرفتيه؟ والله الا انت حمقى. بعدا هذه راه علامة مزيانه. اللي كيدير هكا مع ولاد الناس شنو غادي يدير مع ولادو؟ حتى لتما ويحل الله. مساء الخير الحاجة. مساء الخير وليدي. كاين محسن؟ لا. شنو مابقاش كيجي من المدرسة؟ الله يرضي عليك وليدي، نسى بلي كان عندك واحد صاحبك سميتو محسن. علاش؟ بسلامه. العام الماجي ملي باش تمشي نتينا للجامعة كيف ماشي يكون فيا؟ ماشي تقطع لي راسي. ولكن الوالدة راه معاك عبد السلام يونسك. ما عرفتي واش غادي يونسني ولا يهوسني، غادي يخرجها مني. الوالدة نتينا عارفه شحال ما بقينا راه غنتفرقوا، شحال الوالدة غنبقى قدامك. فين باش تمشي؟ الجامعة. الله يعاونك. سعيد. نعم أستاذ. صافي موعد السلام على المدرسة ولا؟ بحالي بحالك أستاذ. كتعرف دارهم؟ إيه كنعرفها. ممكن تديني ليها نسقسيو عليه؟ يلا أستاذ. مساء الخير الحاجة. مساء الخير. مساء الخير. ياك لاباس؟ لا غير الأستاذ ديالنا بغى يسولك على معز. معز؟ ياك لاباس؟ مال ولدي؟ حنا بغينا نسولوك عليه لاله، مالو ما بقاش كيجي للمدرسة؟ ما كيمشيش للمدرسة؟ كان كيجي مرة مرة ودابا غيب في خطرة. فين ممكن نلقاوها لاله؟ ما عرفت اسيدي، انا كيحسب لي عهدي بيه في المدرسة سيدي. معز، فين كنت يا ولدي؟ كنت في المدرسة، بقيت شوية مع سعيد وقريت معاه شوية. عاود فين كنتي؟ بلا ما تغوت، راه ما كنتش في المدرسة. وفين كنتي؟ كنت تالف. علاش ما بقيتيش كتمشي للمدرسة؟ بقات عندي كاع القراية. معز ولدي الله يهديك، فكر في مصلحتك، فكر فيا انا وخوك، فكر في باك الله يرحمه، كان باغيكم تقراو، بغاكم تكونوا احسن منا. الوالدة با ما تستاهلنا. انا انت مالك؟ شنو خاصك؟ علاش ما تمشيش للمدرسة؟ علاش ما تكملش قرايتك؟ طفرتي انت، واش عندنا نطفرو انا؟ حشم من خاك كبر منك، سيدون كلامو راه على الحق، القراية راه رحمه. ولدي العزيز، ولدي الحبيب، راك جيتي انت الاول في الامتحان. شوف، من غدا نسمع الخبار انك غيبتي ساعة واحدة، غادي نتفاهم معاك. يا رب الله، شنو عملت حتى نتكرفس هكذا في خيامي؟ معز، معز، ممكن نعرف شنو وقع؟ كنهضر معاك. اشوف السيد خطي ملتي باقي شي دقدق عليا في الدار. مالك؟ ياك لابس؟ يا ربي مولاي يحفظ ليا وليداتي، يا ربي مولاي يسترهم، يا ربي مولاي راهما عويناتي، راهما الضو باش تنشوف الدنيا. وليدي عبد السلام فرحوا بشي خدمة تفاجئ عليه. بحال بغيت تقول لي شي حاجة، قول لي شنو. شكون كيقول لك ديك ولد الحرام؟ شكون ولد الحرام؟ مول الكولفازي. راهي فليبير دالي 5 دراهم. دخل سعيد. لا استاذ، انا ما نقول لك شي حاجة على معز. اشنو؟ انا ما نقدر ناكد لك حتى شي حاجة، ولكن باغي نقول لك شي مسائل تقدر تكون صحيحه تقدر تكون لا. يلا قول. انا عماني الله هذيك النهار كنت كنهضر مع معز، مشيت جبت له الهضرة على واحد مسخوط ديال مول الكولفازول، قلت له بانه سمسار عند خاي احمد كيحرق الناس من اسبانيا. هي معز ما عمره كان كيدخل معنا لديك البلاصة، وهاد اليوم جبرتو كيهضر معاه. يعني شنو بغيتي تقول؟ يقدر يكون كيفكر في شي مصيبة. استاذ واش تقدر تعمل شي حاجة استاذ؟ ماشي بوحدي يا سعيد. شوف، انت غادي تبقى قريب منه، الا حسيتي بشي حاجة ماشي تلهيه اجي قولها ليا. صافي، نتلاقاو هاد العشية. باش تهضر لي عاوتاني على صاحبك؟ مشكلة هذيك، وراه شوية شوية، faut pas exagérer. مالك كتغيري من معز؟ حتى انا الاستاذة ديالو وكتهمني مصلحته، ولكن ماشي فين ما تلاقينا معز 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 بزاف. ايوا لا من هنا لقدام غادي نبقى نهضر لك على الكلام كامل. عبد الحق، انت راك ماشي مسؤول على التهور ديالو، هادشي اللي بغيت نقول. المهم شنو قلتي في العشية؟ الدار لا ما يمكنش، الا بغيتي دوز عندي ونديرو شي دويره. دوز عندك مع 5، انت ما خداماش؟ لا ما خداماش، غتلقاني كنتسناك. المهم الدراري حضيو راسكم، القضية راه مزيره بزاف. لا لا اخي احمد، غير كيجيب لك الله. لا خويا لا، هاد البرهوش هذا غادي يجي مجاتو شي صداع. اجي دابا كيجيبك الله بلي ان بنادم ما كيعرفش راه ولادو كيزرطيو. وييه، ولكن الا جينا على هكا غدا بعد غدا غادي تلقى كلشي زرطه وما بقى حد هنا. ولان اخي احمد هاد الازمة راه ما خصهاش تطول. اتفق معكم، المهم ردوا بالكم. شتي حنا سوا مع البراني او لا المنتوج المحلي ضاربين حسابنا. داكشي اللي كاين. قول لي هذاك بوطاقيه كي داير؟ خدام مزيان؟ هذاك راه مطور، كيمشي غير عند اللي قلبو طيب. ونهي حتى هو عنده هذاك الكولفازيور كيجمع غير الفروخه، غير اللي معيطين على اللاص. حط يدو على شي 10. بصح خيره دابا مع هاد الزيار اللي دايرين على les Africains وعلى الناس الجنوب، هذه هي المناسبة غادي نقضيو غير بالمنتوج المحلي. ولكن واخا هكاك الله يرضي عليكم، حضيو راسكم. ها OK زوين هذا المنتوج المحلي. لا لا الوالدة غير كوني هانيه. ما عرفتش واش غادي نقدر نكون هانيه من هنا لقدام. انا راه بيدي عندي استعمال الزمن ديالو، وملي كنلقى الوقت كنمشي نسول عليه حتى في المدرسة. وكتلقاه كيحضر زعما تيمشي للمدرسة دائما؟ كيمشي للمدرسة. انا ملي كنتلاقى الاساتذة ديالو في الزنقة، منهم هذاك الاستاذ عبد الحق داك اللي جا عندنا. اييه. وشنو قال لك؟ قال لي لالا باللي هذه 2 سيمانات ما غيب. ايوا الحمد لله، الله يهدي. اسمعني يا ولدي، انت دابا انت كيخصك تزير راسك، انت راك في عوض باه. الغياب وما محضرش والمعدل زين. إما أيما. نعم، شنو بغيتي يا ولدي؟ الفلوس أيما، بقات غير 100,000 فرنك، 9000 درهم مشاو. فين مشاو؟ ما نعرف. وانت متيقن باللي كنتي منزلهم تما؟ وحسبتهم قبل ما نحطوهم. وشكون غادي يكون خداهم؟ دار ما فيها ولدي غير انتينا وانا وخاك معز. معز ما يمكنش يطول يدو على الفلوس، كانوا منزلين عند راسو. زيد قلب دابا تلقاهم. أستاذ عبد الحق. نعم. اسمح لي نسقسيك الله يخليك. تفضل. معز أستاذ. مالو؟ ما جاش هاد الصباح؟ لا ما كانش عندي في القسم. ويني بلاتي؟ سعيد اش؟ نعم أستاذ. كان معز هاد الصباح في القسم؟ لا ما جاش. عاوتاني بدا من داك النهار اللي مشيت عندكم للدار ما غيب. دابا راه المصيبة كبرت أستاذ. كيفاش؟ هاد الصباح ملي فقت ما جبرتش الفلوس ديال السلعة، كلشي مشى. كيفاش زعما غادي يكون هو اللي داهم؟ شكون من غيره؟ راه غير انا ويما اللي كاينين في الدار. اسمح لي يا استاذ، واحد الرسالة خلاها لك. أستاذي الغالي، في البدء طبعا يكون النور، لكن سرعان ما يأخذ الظلام في اكتساح الناس والأشياء. هذه ما عندها باش تنفعنا. بقى انا وياك على اتصال، لا عندك شي خبار اتصل بيا. واخا؟ شكرا استاذ. وانت بقى معايا الله يرضي عليك. واخا أستاذ. وانت قلتي لي باللي شفتي كيهضر مع شي سمسار. اييه. واقيلا خصنا نمشيو ندورو عنده شي دويره. السلام عليكم. السلام. الله يخليك، بغينا نسولوك على واحد الولد اسمه معز. هذاك اللي جبرتو كيهضر معاك ديك النهار. انا هنا كيدخلوا عندي المياوات، ما يمكنليش نعقل على واحد. الله يخليك، راه خلينا مو مسكينه سخفانه في الدار. اسي اش كتخربق عليا؟ وسخف حتى انت معاها الا بغيتي. سير الله يعاونني ويعاونك، سير. الله ولدي يا معز، اش هادشي عملتي في راسك؟ اش هادشي عملتي فينا؟ تقول طار الارض تشقت وبلعاتو. دا معاه بعدا شي حوايج؟ لا ما دا معاه حتى شي حاجة، غير داكشي اللي لابس فوق الحمو. سولتو عليه عند الناس اللي كيعرف؟ سولنا الناس اللي كنعرفوهم عند العائلة، حتى الناس اللي ما شفناهمش شحال هادي، والو. والمدرسة فيها شي اخبار؟ سولت على الدراري اللي كيعرفهم كاملين، والو. حتى واحد في التلامذ ما عنده عليه شي خبر. شحال نديرو دابا أستاذ؟ شوف الليل هذا ما بقى الواحد ما يدير، سير انت دخل في حالك وغدا نتلاقاو. دوز من ورايا وانا دابا نهضر لك مع الحارس العام. سلامة أستاذ. سلامة. صافي عفاك. شوف سماك الله. اشنو بغيتي عاوتاني؟ الله يخليك، هذاك الولد راه مو غادي يخرج عقلها عليه. قول لينا فين هو. غادي تخرج تبعد مني من هنا ولا غادي نعيط لهم يجيو يربيوك؟ راه قال لصحابو كلشي، وانا راه نمشي من هنا نيشان للبوليس. اسمع، غتخرج من هنا ولا غنهرس ليماك وجهك. يلا درق عليا. واخا. ايوا الشباب مزيانين؟ ها فين غتمشيو؟ الزين والنقاوه، والبحر راه بدا كيزيان، بحال ولا غادي نمشيو في الليلة ديال غدا ولا بعدو. درتوها مزيانه ملي ما جبتو لا حوايج لا والو. هما غادي يجيبوا لكم بوكاديوس. صباح الخير. صباح الخير، ياك لاباس؟ لا لاباس، غير بغيتك تقولي للمدير باللي ما غاديش نقدر نجي اليوم، عندي شي حوايج بغيت نقضيها والتلاميذ دابا نعوضهم. وانت علاش ما غاديش تخدم؟ شنو نقول لك، معز ما بانش. عاوتاني معز؟ في الصراحة عبد الحق انا راه قلبي ما مطمئنش لهادشي، و franchement tu exagères. المهم غادي نحاول ندوز عندك هاد العشية. شوف من الاحسن سير تخدم، والله ما مرتاح انا لهادشي، غتجيب راسك انت المشاكل وغتجيبنا حتى حنا الصداع. حنا؟ شكون حنا؟ انا غنتصل بك. عبد الحق راه والله ما مرتاحة لهادشي، بلاش عليك. قلت لك غادي نتصل بك، الله يهنيك. عبد الحق، عبد الحق. غادي الوالدة؟ كنقلب على خاك ولدي. مشيت لعند دار السي ابراهيم، مشيت عند لالطامو، حتى واحد فيهم ما شاف. باش نمشي عاود نقلب عليه نشوف صحابو. يلا ارتاح الوالدة، يلا ارتاحي دابا. مازال ما شاف الدار ولدي. غادي نعاود نخرج نقلب عليه. شنو نديرو دابا؟ فكر معايا مزيان يا سعيد. ما خلينا حتى قنت يكون مشى ليه وما مشينالوش. حتى خا عبد السلام راه مشى عند الناس اللي كيعرفوهم كاملين. انا في الاول قلت لك بلي ان بوطاقيه ما يقول لك والو. عندي واحد الحل. شنو هو؟ انت متيقن باللي معز كان على اتصال بهذاك بوطاقيه؟ طبعا الطريقة اللي حصلتهم كيهضروا بها عندها علاقة بالحريق، والمدينة كاملة راه عارفه بوطاقيه السمسار عند خاي احمد. والمشكل هو يكون زاد فيها طويل. فين ممكن نلقاو هاد خاي احمد؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، بغيت نهضر معاك. بغيت نهضر معاك بوحدك الا جات على خاطرك. واخا. اش كاين؟ ما ديرهاش مني قلة الصواب. بغيت نسقسيك على واحد الولد كيقرا عندي في القسم. انت استاذ؟ نعم، راه هادي يومين هو غابر على دارو. ايوا. الاستاذ قالوا له بلي انت تقدر تعاونو باش يجبرو. كي غندير انا باش نجبرو؟ لا يعني انت تقدر تعرفو فين كاين الا كان ناوي هاجر ولا. اللي قلنا دابا. لا لا لا، حنا ما سوقنا حتى في شي حاجة، حنا اللي بغينا هو نجبرو الدري وصافي. شوف استاذ، انت دابا راه كتهمني واحد الاتهام خطير وتقدر تدخلني عليه للحبس، ولكن واخا هكاك غندير راسي ما فهمت والو. ولكن دابا خاي غادي تجمع قلوعك وغادي تقعد من هنا. وين يا صاحبي؟ وتقعد لا هضره، يلاه زيد. اللي قلت لكم ذاك النهار، شنو يقول لك؟ الزمر ديال هنا راه ما فيهم حتى نفعه صاحبي، موراهم غير الخسارة. شي بروج دابا تلف على دارهم وجاو عندي انا. اجي، شنو هي الخطة اللي قلتي عليها قبيلة؟ شوف، ما بقى عندنا اختيار دابا. اسمعني مزيان، الخيط الوحيد اللي بقى عندنا وممكن نتبعوه هو هذاك مول الكولفازيون، هذاك بوطاقيه ما بغاش يهضر على خاطرو، غادي نهضر باباه بز منه. كيفاش؟ كيف ما قلت لكم، غادي نحاولوا غير نهدوه. حنا ما متاكدينش بالعلاقة ديالو مع الغياب ديال معز. السلام عليكم. اطلق اطلق، اش بغيتو امي؟ اطلق، اش بغيتو عندي؟ اطلق اطلق. شوف، غادي تعترف تبارك الله، ما غاديش تعترف غادي نهرسو لبابك الدراعين. اش بغيتو عندي يا صاحبي؟ اش بغيتو عندي؟ فين هو معز؟ راه هضرت معاك البارح. هرسو لبابا هذاك الدراع اليمين. اخو راني غير خدام. فينا هو معز؟ اسمع اخو، راه غيخرجوا اليوم بالليل، غيخرجوا من الحجرة المثقوبه ولا من سيدي عبد الرحيم. راه سدينا على بابا ودينا ال portable. المهم دخلوا نتوما دابا في حالكم. هادشي بوحدك؟ خاصني نمشي نعلم البوليس، ولكن هذاك المسخوط هضر لينا على جوج بلايص. ايوا يمشيو لهم بجوج. الا قلنا لهم جوج البلايص ما غاديش يطيقونا، غادي يسحبونا غير كنتفلاو عليهم. علاش؟ انت راك استاذ. فين قال لنا هذاك خينا؟ سيدي عبد الرحيم والحجرة مثقوبه. انا غادي نتصرف، دخلوا في حالكم. نمشيوش معاه. اسمع الكلام الله يرضي عليك، دخلوا في حالكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، جيت نعلمكم. تفضل. شكرا. هاد الليلة غتوقع واحد العملية ديال الهجرة، واحد المجموعة ديال الدراري غادي نحرقوا. فين؟ في الحجرة المثقوبه. فوقاش؟ هاد الليلة. شمن ساعة؟ ما عارفش بالضبط. واخا سيدي، حنا نديرو الواجب. معز، معز رجع في حالك، رجع معز، معز رجع. انا ذاك النهار عرفت راسك قاصح، قرايتك ما نفعتو في والو. احنا دابا غادي نوريو القراية ديالنا. سلخو باباه.